اما كاين ما كاين ولا ما كاينش، متاكد ولا ما متاكدش؟ متاكد السي زاهد. ايوا وكاع بين لي. المعطيات سلام les amis، معكم امين ظريف ومرحبا بكم في la chaîne مات تي في مسلسلات. قبل ما نبداو، الى عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو معكم واحد commentaire، like، partager وتابوناو باش la chaîne نكملوا فيها ونمشيو بعيد ان شاء الله. So غادي نشوفوا اليوم الحلقة 3 ديال فرقه محاربة العصابات. اخر حلقة كنا شفنا سميتو سي روبيو تلاقى مع المعلم ياسين، donc تما بدات l'affaire بحال قلتي تكروازاو. سميتو شكون خلينا عاوتاني، سميتو نجيب تلاقى فاتي جمالي منى وكريم با نسى عليه يدخل الدار. المهم با عنده ديك la maladie وداكشي. donc كريم دابا مقابل l'affaire ديال الثانويه. غير هو دابا الاخر فين عيطوا ليه العميد، فين عيطوا ليه قالوا ليه راه واحد مات. الدري شكون هو من الدراري؟ واش الدري اللي شدو ولا شي حاجة ولا؟ المهم donc l'affaire بدات كتبان. L'affaire دابا بحال قلتي l'affaire ديال كريم و l'affaire ديال نجيب غادي يتلاقاو وغادي يشوفوا. So ولكن كنحسوا بواحد الغيرة من جهة نجيب الكريم، فهمتي؟ هو تيقول لهم لا راه بحال خويا، ولكن خاص اي حاجة يديرها كريم خصو يعلموه هو. Donc حتى واحد ال tension واحدة اخرى غادي نشوفوا. وغنشوفوا le rôle ديال منى علاش بانت دابا، واش تكون عندها شي علاقة بهادشي اللي طاري وهادي. المهم شي غادي وكيبان. So nice. So بلا ما نطول عليكم، let's go الحلقة الثالثه. What خونا شحال الدري واه شدوه قتلوه، يعني ما عقلوش عليه. واو شكيلة. شفتي يا سي نجيب؟ شي شتي فين ولينا؟ السي زايد حنا راه كنديرو خدمتنا. وديروا خدمتكم. هاي ها خدمتكم. هو نائب وكيل الملك جا. يلا يلا تفاهم معاه. اش هاد الحالة هادي؟ السي زايد صاحبكم هذا. هذا سميتو. ايوا شديتو ما نوصلوش لهذا الشيء هذا، ما تجيوش هاد التماره عليا وعليكم. يلا. حنا ولينا في جريمة قتل. شكون اللي خبركم؟ يلا واحد جوج دراري فين هما؟ هما في الطوموبيل، الا بغيتيهم نجيبوهم لك. تكلف بهاد القضية انت، بحث معاهم وشو مع علاقتهم بهذا الشيء هذا وكيفاش عرفوا وكيفاش تعرفوا عليه كيف لقاو، ورد عليا الخبر. وقف على هذا الشيء بيدك. نعم اسيدي نعم. شوف يا استاذ، حنا راه خدامين على هاد واش l'affaire أستاذ من شحال. اختار بسي؟ اكيد اللي قتل رشيد عنده علاقة بالعصابه، وفاش غطيح العصابة غيطيح هذا اللي قتلو. السي نجيب هو كان بين يديكم ما شديتوهش، واليوم تتقول لي غتشدوا اللي قتلوه وانتم ما تتعرفوش. شوف وقفوا على هاد القضية هادي. سي زايد فعلى هاد القضية بيديك، وبقى معايا في اتصال وخبرني بكل جديد فيها. ان شاء الله ان شاء الله. يلا لا باس بخير. احتراماتي السي الوكيل، فين وصلتوا؟ لحد الساعة احنا باقيين في التحريات والبحث. كاين شي نتيجة؟ هاد لا. الساعة باقي. مازال. دير لي واحد التقرير في الموضوع على التحريات والبحث، ودير واحد الطلب ديال التشريح وصيفطوا ليا. الله يعاونك. نعم أستاذ. ديروا خدمتكم، نطلبوا من الله نوصلوا شي نتيجة. الله يهنيكم. الله يعاونك السيد الوكيل. فاش بغيتي تسمع؟ شتي يا سي سلاوي، شتي فين وصلنا؟ يا قلتها لك. طيحتوه ما بين يديكم ياك؟ ما عرفوش ليه. انا شاك. دريس اخويا. شكون مرة نبقى نخلي شغلاتي ونجيب لك الدواء، كنت عا كتاخذو فين ما ندور نلقاه مليوح. هو هذا. راه قهرني اخويا هذاك الدواء، قتلني قتلني. ديها في صحتك، ماشي خطره غتجيك شي سكته قلبيه. والمهم انا جبتو لك، ولكن شربو. الله يرحم بها الوالدين. ديها في صحتك شويه، راه المهدك. يلا بشيف. ولاية الامن. سيد عنده صح، كان بين يدينا وما جديناش. شنو سبع هاد البوليس كله وما قديناش عليه. اخويا راه سي زاهد. ما كاين ما السي زايد السي سلاوي، تليفونات من الصباح وما نازلين عليا. شنو الا ما كنتوش قادين على هاد الخدمة قولوها ليا، دخلوا للبيرو نشوفوا اش غادي نديروا بكم. واه عصبت affaire عصبت. صغيرة سهله. واحد ما قديتوش عليها. سي سلاوي، السلاوي، ياك انت اللي تحملتي المسؤولية قدام وكيل الملك، كاينه ولا ما كايناش؟ اييه. والله يرضي عليك، كون قد المسؤولية. يكون خير ان شاء الله. سي سلاوي، هاد الهضرة ديالي يكون خير انا ما داخل ليش الراس. ما كنبغيهاش. خاص يكون فعل، تكون خدمة. خاصني نعرف اشنو غادي ديروا باش تشدوا هذا اللي قتل رشيد. سي زاهد، انا كنظن بان السر كاين عند هذا اللي سميتو الروبيو. سي سلاوي، واش حنا غنبقاو نظنوا؟ خدمتنا ما كاينش شي حاجة سميتها كنظن. اما كاين ما كاين ولا ما كاينش. متاكد ولا ما متاكدش؟ متاكد السي زاهد. ايوا وكاع بين لي. المعطيات اللي عندنا كتاكد ليا بان هادشي كاين. حنا عارفين بان هاد رشيد هو المنافس الوحيد ديال الروبيو، وحتى الموتور ديال la livraison ديالو كان في سميه السناك ديال الروبيو. حتى الدري اللي كيبيع حدا lycée حتى هو قال لنا السلعة كيجيبها من عند الروبيو. ايوا منين عارفين هاد المعلومات كاملين؟ هذا الروبيو علاش ما كاينش هنايا؟ اليوم نمشيو نجيبو. كيفاش اليوم؟ اليوم شنو غتمشي دابا تقاس؟ خاصو يكون عندي. دابا يلا. راه مشينا البارح انا وحسن ولقينا السناك ساد. غادي تجيبوه من تحت الارض، من تحت الارض غادي يجي اليوم للكوميساريه. يلا سيروا البركاكه نقدر ديالك. نقول شي حاجة؟ سيدي اش بغيتي قول السي تقول؟ بالعافية. يلا. عندنا خو رشيد، وبان ليا نقدروا نجبدوا منه بزاف ديال الحوايج. خوه ولا امه، اي واحد عنده علاقة ب l'affaire غتجيبوه غادي تصنتوا ليه. واخا الشاف. حاجة اخرى قبل ما ننسى، غادي يتزاد عليكم واحد l'élément في la brigade. جبنا شي حد من الفرقة الجنائية اللي غادي يقدر ينفعكم في l'enquête. شكون هذا الشاف؟ من بعد فاش غادي يجي غادي تعرفوه. يلا كل واحد ما يدير منى. خدمته. يلا. لا منى كتبيع الحوايج. سي نجيب، جمع راسك. الله يرضي عليك، نبغي اخبار مزيانه، واي معلومة وصلتي ليها خاصك توصلها ليا. واخا سي زاهد. مشيو. شكون هادي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون هادي؟ الله اعلم. هادي هي. السلام عليكم. عليكم السلام. ياسمين فتح، مفتشة من الشرطة القضائية ديال سلا. الناس ديال سلا، مرحبا. شكرا الشاف. لقيتيني يلاه طلعت على الملف ديالك. كنتمنى تكون لقيتي شي حاجة كتشرف. هادشي اللي قريت وهادشي اللي سمعت في الحقيقة كيفرح. مزيان. الحمد لله، على هذا الحساب نقدر نبدا الخدمة دابا. برافو عليك، كيعجبوني الناس اللي بحالك متحمسين. علاش شنو هي الخدمة ديالنا الشاف من غير الحماس؟ على كل حال la brigade اللي غتخدمي معاهم يلاه لقيتيهم واقيلا خرجوا، يمكن تلاقيتيهم في ال couloir. Si تلاقيت بهم ولكن ما هضرناش صراحة. دابا تهضروا، وجدي راسك للخدمة. Bien sûr واجدة. شوف ياسمين، حنا خدامين على بزاف ديال les affaires، و l'affaire اللي مزروبه دابا هي واحد العصابة خاصنا نطيحوها، وهذاك اللي كان غادي يعاوننا لقيناه مقتول. سمعت شي حاجة بحال هكا. المهم نجيب هو شوف الشيف ديال الفرقة. ال brigade، من بعد غادي يعاونك وغادي يشرح لك كلشي. وفين نقدر نلقى نجيب دابا؟ دابا راه خدام، من بعد ما يرجع غادي يشرح لك. D'accord ال chef. تقدي دابا تمشي تشوفي شوية الكوميساريه وتعرفي على les éléments وتشوفي les services، ومن بعد ديك الساعة تكملي الخدمة ديالك. الا سمحتي ليا باقي عندي الوقت فين نكتشف هادشي، ما كرهتش الصراحة نطلع على l'affaire اللي هضرتي عليها دابا. دابا هادشي هذا نسميوه حماس ولا تسرع؟ Je préfère الاولى الشيف. حماس. Bien sûr. برافو عليك. هاك. تفضلي. شكرا الشيف. والله الا تبقى تدور تشوف في ال commissariat مال stagiaire. شوف، انا وكريم غنمشيو نشوفوا الروبيو وانت غتكلف لي بمط رشيد. شنو بغيتي نزيد نعمق مع البحث اكثر؟ من الاحسن. برقق عليها. شوف شي حاجه. خو راه غنصيفط الدراري يجيبوا من ال appartement ديالو في المدينه. شوف، الله يرضي عليك، فاش تكون تحقق مع مو غير بشوية عليها، وحتى l'information عطيها لها غير بشويه، راك عارف الكبده صعيبه. واخ، عندي الطرق ديالي باش نوصلها بطريقة كي زوينه. غيقولوا ليها؟ راك كتعرفني مزيان انا نجيب. عاودي اش من فرشتي علينا في واحد. السماك. قصدك زيد يدك، نعرفك. بالك من الضحك الخاوي صاحبي، سير قبل خدمتك. يلا، يلا الدراري، يلا، سير اصاحبي. يلا. الله يهديك. يلا يلا الدراري. يلا سيروا جيبوا الروبيو، سيروا. واخا، جلست تسنانا، واخا. نوبتك. الشاف، الله يرحم الوالدين، قول لي علاش بغاوني، علاش عيطوا لي لهنا؟ انا راه ما عارفش، ولكن مادام ما نديرش ال menottes ما عندك مناش تخاف. عارفين ما داركش ال menottes، ارتاح. تلقى لي الاخرى. واخا، غير تسنى هنا، ها هو الشاف غادي يجي عندك دابا. واخا. انت هو ياسين؟ انا هو ياسين. قول لي الشاف، الله يرحم الوالدين، علاش عيطتوا لي؟ اجي معنا غادي تعرف. غير بغيت نعرف واش درت شي حاجه. علاش مزروب؟ ما كاين حتى شي حاجه، ما تخافش. هاي يلا يلا، زيد زيد، دخل اولدي، زيد يا ياسمين. اجي ولدي جلس هنا، جلس. يلا قولوا لي. سيد. اخبار سيئه ناري. كي بقات الوالده؟ الحمد لله. ناري ناري ناري. سمعت باللي نائب وكيل الملك عطاه الاذن بالخروج. شوف، حنا ما كنبغيوش نوصلوا لهادشي، ولكن خدمتنا هي هادي، ما عندنا ما نديرو. الشاف، الله يرحم الوالدين، بغيت غير نعرف انا علاش انا هنا. داكشي اللي عندي راه قلتو لكم المرة اللي فاتت. عندك شي اخبار على رشيد؟ لا. سي ياسين، بغيتك تكون راجل، الله يرضي عليك. بركة في راسك مشيت رشيد. شنو وقع لخويا؟ صافي، جالس بركة في راسك. لقيناه البارح مقتول بالليل. ناري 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 ناري. خاصك تصبر يا ولدي، ما عليك غير بالصبر. شتي فين وصلنا؟ ناري، غادي يقول. البارح كنا تابعين واحد هربان، دابا حنا لقيناه مقتول. ناري، مو غتسطى. شوف، الا بغيتي تاخذ حق خوك خاصك تقول كلشي، اي حاجة عندك، اي معلومة كيف ما هادي راه هو كانت. داخل في هادشي. غادي تنفعنا. اش ما غايدير؟ تنساش، الا خبيتي علينا شي حاجة غادي تحاسب عليها. مفتش ياسمين غادي تكمل معاك البحث. اي حاجة كيف ما كانت، كيف ما كانت، واخا تكون صغيرة. بغيتي يقول لي تنفعنا. بغيتي يقول لكم. ما نوصيكش مفتش ياسمين. كملي معاه. خذي اكبر عدد من المعلومات. مرة اخرى قول لنا كلشي. كنت نقول لك بركة في راسك، الله يصبرك. يا ما عرفتي شنو تقولي ليه انت، جري ليه اللسان. نخليك واحد دقيقة ونرجع. عرفتي، انا اللي خلعني فيك هو هاد الطيران مكسيري وغادي، وهاد قصوحيه الراس غتندم عليها. لو وقعت لك شي حاجة امي غتمشي فيها. الوالدة ما تحتاج توصيني عليها. رشيد انا مسوق فيك، ما عرفت شنو كندير. ونهاني ما جيت يا خويا، كنطرد البال راسك. شي اللي كديروا فين وصلكم كالمو الا شي. بوليسية واعرة ناضت باش يترخى يبدا يبكي يتطلق. ولا خليك تزيد ترتاح. عبدي عبده راه ما يقول لك والو. غتلقوني دغيا. واخا منين بغيتينا نبداو؟ تيسولي وانا نجاوبك. خوك رشيد كانوا عنده شي عديان؟ ما تنعرفش ولكن ما تنظنش. عاود فكر مزيان. غنشوفوك. ما تنعرفش. خوك رشيد كان كيبيع الحشيش في واحد الموطور ديال la livraison ديال واحد المحل ديال البيتزا سميتو بيتزا نابولي. كتعرف هاد المحل؟ ما عمري ما سمعت به. واخا الروبيو. السمية تقول لك شي حاجة؟ السمية ما قالت لك والو. الروبيو هو اللي قتل خويا. انا هنا اللي كنسول ياسين ماشي انت. عمري ما سمعت بهاد السمية، ما تنعرفوش. انا حاجة وحده اللي تنعرف باللي خويا دابا مات مقتول. قتلوا الروبي ولا شي واحد ما تيهمنيش، خصكم توصلوا له نتوما الاولين. مشيت حتى وصلت له انا غنقتلو. ياسين la gentillesse ديالي ما خصهاش تخليك تقول بحال هاد الهضرة، حيت هاد الهضرة كتدخل الحبس السي ياسين. سمحي لي. غندير راسي ما سمعت والو، حيت فاهمه ومقدره la situation ديالك. عبدي راه كيضحك عليكم دابا. هاد المرة دازت. خصني يمكن لي ندفن خويا. مازال ماشي حنا اللي غنقولوا امتى. وكيل الملك ولا يقول لي الجثة مازال خصها بزاف ديال الوقت وبزاف ديال الاجراءات، منها الطب الشرعي خصو يدير خدمته. كنقولها للوالده، كنوصلها ليها. شحال البوليس يوصلها لها؟ نقدر نمشي؟ تفضل. تفضل. ياسين باركه في راسك، بغيتك تبقى على القرص، وقت ما غنحتاجوك خصنا نلقاوك. غتبعوه راه هو غيوصلكم. شي حاجة ضد القانون. نلقاو اللي قتل خويا. معلمه دخل الفيلا انا الكليب. اش كاين؟ المعلمة سلام جا. دخلوا الصالون نقولوا انا جاية. واخا. غوي والو ما في ما يلعب. دابا واش اللي قتلاتو ولا الروبيو؟ ماشي الروبيو اللي قتلو هي. هادشي اللي قالتها الاخر، قالت لي قلبوا عليه. بيتزاريا نابولي فين هي؟ وقف انت هنا، وقف انت هنا. طلع عليا الريد. السلام عليكم. وعليكم السلام. نتوما اللي كنتو البارح ياك؟ نتوما بوليس؟ اسميت الروبيو في كيسكون. انا داكشي اللي عارفو نعم سيدي راه عاودتو لكم البارح. البارح حاجة واليوم حاجة، غتنطق ولا غتمشي فين تهضر صحة؟ انا داكشي اللي عارفو راني قلتو لكم. علاه كاين شي واحد كيكذب على البوليس؟ واخا سيدي ما كتكذبش على البوليس، تقدر تقول لنا شي بلاصة كيعمر فيها ولا شي قهوة كيجلس فيها وما تقولش ليه ما عارف عليه والو. شوف ترى باينة فيك راجل مزيان، بغيت تاكل طرف الخبز، كاين القضية كبيرة وفيها الراحة. الا كتعرف شي حاجة خصك تقولها دابا. روح. وطلقنا. ونعم سيدي، انا ما كنعرف فيه حتى شي حاجة، ولكن راه ولاد دربهم راه كيعرفوه ويقدروا عارفين حتى فين ساكن، حيت كيكميو مع داك الويل. داك الويل؟ اش من ويل؟ حشيش. نعم سيدي. وانت كنت عارفو كيبيع الحشيش؟ وبصراحة الشاف كنت عارفه. ملي كنت عارفه علاش ما علمتيش به؟ وخفت على رزق وليداتي. خايف على رزق وليداتك ولا كتبيع معاه؟ والله ما كان واش غيبيع معاه؟ الله يهديك اصاحبي. الحشيش ما عارفش حتى الشكل ديالو كيفاش داير. لا لا، هذا غنديو. راني ما درت والو الشيخ. لا لا لا، حشومه. صافي صافي، ما غاديش نديو، ولكن لا عرفناك مخبي علينا شي حاجة غادي تشرفنا. يلا سير كمل خدمتك. سمعتي اش قال الشاف؟ الهضرة في راسك. يلا. يخلعوه مسكين يدوز النهار. غتقول الدراري يتفرقوا في هاد الدرب واي واحد شكوا فيه يطلعوه. tout de suite chef. انا غادي ندير واحد التليفون باش نعرف المحل في سميت من ولا l'adresse ديال مولاه. يلا يلا معاه حاضر انت. الو استاذ، اسمح لي على ال dérangement، بغيت غير واحد المعلومة. اييه، شكون هذا؟ السلام عليكم. جبتي سلعه؟ موجودة. مزيان. فين هي؟ في الحفظ والصون. انا عارفاها في الحفظ والصون، انا بغيت نعرف فين هي وامتى غتوصلني انا. الوقت مزير هاد الايام المعلمة، من الاحسن نخليو سلعه مخبيه برا المدينة، وفاش تبرد الدعوة نجيبوها. سلام، اش كتخربق؟ انا اللي كنقول امتى السلعة خصها تبان، امتى خصها تخبى. هذا ماشي كلامي المعلمة، هذا كلام ديال الكبير، تقدري تسولي الا بغيتي. واخا مشينا. الله الله الله، هما جايين لكم، هما سيروا ديروا الفرشة عاوتاني. ها هما يفرشوا، ها يفرشوا. كلشي هو هذاك النهار الاولاني اللي نسى. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. بخير؟ اش كديروا هنا؟ مريحين الشاف، انت كتشوف. نوض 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 نوض. رايحين؟ مرحبا. رايحين الشاف. شد شد هذا. وقف وقف. الريحة باينة. شنو هو؟ باش نتكيفوا ونغيبوا الدماغ، انت راك عارف المشاكل ما يمكنش تبقى صابر الشاف. كتغيب الدماغ بعدا. يلا نوض، زيد زيد. زيد معنا، زيد زيد معنا، زيد. انتم عارفين راني ولدكم الشاف. هاني هرب، هو هرب. يلا سير. وشدوه لا يهرب ليكم. نار ضربوا طوموبيل، ضربوا طوموبيل، تا ضرباتو الطوموبيل. ويلي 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 ويلي، كلشي كيهرب وتبعوه. علاش ما تبعوش؟ اش بالك؟ تجي عندنا ولا نجي عندك؟ يلا انا الشيف. طلع ديما حافظ تدربكم. طلع واعر انت، ها؟ انت واعر. تحرك تحرك. الحمد لله. زعما حنا كنهضروا معاك. شالح داكشي. غير نطعتي انت شحال بدك تهرب؟ راه فين ما مشيتي نجيبوك نجيبوك، سمعتي ولا لا؟ يلاه هز يدك. كاين والو. هز يدك. اي الفانيد. استهلاك الشيف. هز يدك. ديك سكتنا. اوه والله ما ديالي، قسما بالله ما ديالي. ما ديالكش. ديالكش. والو ديالي انا. هو عندك الحق تهرب، علاش ما تهربش؟ هز معاك حصيصه ديال الحبس خصك تهرب. والله تا خدام بها هاد الموس، قسما بالله ما ديالي. قلت لك سكتنا. هز يدك للسما. ها هو. انت مالك متاتن؟ ايوا صافي. حشيش تا هو. راه هذاك المينو. طلق طلق يدك، طلق طلق. ديك سكتنا. يلا سير جيب لهم الخبار دابا. زيد الله زيد. نعم استاذ، فهمت. صافي استاذ، شكرا واسمح لنا على ال dérangement. جاب لك اخبار المحل. جبناه الشيف. هبطوا ليا. اشنو زعما غتبدا تتعامل معنا بحال شي بوجادي؟ انت زعما راك ديالنا. انا راه ولدكم الشيف. ولدنا هي تتعامل معنا. سولني الشيف والعار عليا الا ما جاوبتكش. سولتك وبديتي كتعوج عليا. الصراحة الشيف الروبيو كنعرفو، وهو من عند من كنتقدى السلعة. وفين نلقاوه؟ غنقول لكم فين تلقاو، ولكن بشرط الشيف ما تروندوني في السلعة اللي لقيتو عندي. انت واش لاباس كدير chantage مع البوليس؟ غتهضر بلا لي طرية لك. بلاتي. كيفاش السلعة؟ هادشي اللي كدير فيه سميتو لعب الدراري، وانت راك عارف القانون لما تعاونتيش معاه راه ما غيتعاملش معاك. ديو دابا دير داكشي اللي يقولوا لك. دوك اللي اتصلتي بهم ما عطاوكش شي adresse؟ المحل ماشي بسميتو غير كاري، حتى دوك اللي كاري اللي ما مديكلارينش به. ايوا صافي نقرقبوا اللي كاري ليه. ما ساكنش في المغرب. شتي هادو عارفين راسهم اش كيديروا، ما كيلعبوش. ديالكم هو اللي خرج عليكم. ناري مو ناري ناري. صافي امي من البكا صافي. صافي صافي الله يهديك. امي يهديك الله. صافي من البكا صافي، اللي وقع وقع. الله يا وليدي الله، كيفاش بغيتيني ما نبكيش؟ انا داك اللي مات ماشي ولدي، ماشي الكبده ديالي. امي دم خويا ما غاديش يمشي فابور، اقسم لك يمينا هذاك اللي قتلو حتى غنسقيها له. لا لا وليدي انا عارف، انا عارف. جلس له. في واحد نصدقوا بجوج. لا صافي امي ما توقعش هاد الهضرة. يلا صافي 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 الله يلا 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 زيد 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 يا زيد زيد زيد. صافي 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 صافي. نشوفوا هادو واش عندهم شي اخبار ولا والو. هبط لي هاد الفركوس هو الاول. غادي دوزو هو الاول تجيبو للبيرو. من هادي؟ انا قلت لك عمق مع البحث ماشي تلقى. علاش مالي انا اللي كنطلق الناس؟ راه قالها لي سي زاهد، اتصل به وكيل الملك وعطى الامر ديالو باطلاق السراح ديالها. اش واش شي جديد؟ كاين الجديد. راه جات هو السيد. غلطتي، ما خصكش تسولني انا، خصك تسول ياسمين. شكون هاد ياسمين عاوتاني؟ هي هي المفاجاة اللي موجد لكم الشيف. حسن شكون هادي؟ مفاجاة. يلا مفاجأة. دار لي suspense تا. شوف السي القافز، القضية راه كبر من الروبي ومن هاد الحبات اللي كتبيع. القضية راه فيها جريمة قتل، يا غادي تدوي ولا غادي راسك مطور وتولي غادي مجرور في الرجلين. انت ولد الحبس مدوز، ماشي اول مرة كتجي عندنا هنا. وهادي لا روح، راه كتغرق لداخل. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ واش كاين ولا ما كاينش؟ كاين الشيف. والا كاينه قول لنا فين لقاو هاد الروبيو. الصراحة الشيف انا راه ما عرفوش فين كيسكن. ها هو غيبدا يقفز علينا وغيبدا يعصبني. ما عرفوش فين كيسكن ولكن عرفوا فين كيعمر الشيف. فين؟ كيكون مع واحد صاحبه بزاف، وفي نفس الوقت هو شريكه في واحد الكراج ديال الميكانيك. فين كاين هاد الكراج بلا ما تقول لنا ما عرفتش؟ لا عارف الشيف، وشحال من مرة مشيت عنده. وفين كاين؟ يلا مشيت عنده شحال من مرة تماك. كاين في الحي الصناعي. ولدي واش حي صناعي؟ محل الحي الصناعي على قد الخلاف. فين بالضبط في الحي الصناعي؟ لا حيت ما عرفتش نعيط لكم الشيف، ولكن نقدر نديكم لعنده. يلا صافي ها هو غيدينا ليه. يلا انا غنعيط للشاف والوكيل العام نخبرهم ونتحركوا. ما جا. الدراري كي دايرين؟ الحمد لله. l'affaire ديال الروبي فين وصلتوا؟ عرفنا فين كاين، غنمشيو دابا نجيبوه. مزيان. قبل ما ننسى، ها هي نقدم لكم ياسمين من la PJ ديال سلا، غتخدم معنا هنايا. هي غادي تخدم معاك وانت اللي غديريجيها. مرحبا. شوف راه مطلعه على الملف وعارفه كلشي دابا. السيدة راه كلها عمرها حماس، حماس ولا تسرع. toujours حماس الشيف. تبارك الله عليك. يلا نخليكم في امان الله. يلا حماس ولا تسرع. هذا هو اللي غيدينا. هذا هو اللي غيدينا عند الروبيو. شوف ولدي، ما دير ما تخاف. والله ما درت شي حاجة. صافي صافي ولدي صافي صافي. انت غير جاوبهم داكشي اللي غيقولوا لك، جاوبهم وما تخافش، القانون كاين. يلا يلا، تبارك الله عليكم، الله المعين. مرحبا لاله ياسمين، على المكسب ديالك غنحيدو غير واحد القضية وانا معك. شكرا شيف. باقي عندك ما يتقال ولا صافي؟ صافي الشيف. يلا نمشي. ياسمين يلا سنتي. غيلقاو هذاك الكراج مشى عزيز. كنتي مالك لاله؟ شكون دار فيك هاد الحالة؟ راجلي سيدي. شكون راجل؟ وهذا راجل اللي داير في مرتو هادشي؟ تصنت لك شي واحد؟ مازال. من يوم توتي هنا؟ يلا وصلت سيدي. مزيان. حسن تصنت لها انت وياسمين، علموا الشاف وسيروا جيبوا راجلها. واخا شاف، تفضلي معنا لاله. اوه تفضلي لاله. كيعنفها راجلها. تهدني وعاوديني شنو وقع. شكون راجلها؟ يكون شي واحد. شنو سماك الله؟ الباتول. هكا لاله غير بشوية عليك، حنا معاك. عاودينا les détails من الاول حتى الاخر باش نقدروا نتعاونوا معاك. دخلت سكران كيف ما العادة، لقاني لا فطرت الدراري وصفتهم من المدرسة. والده معاه. شحال عندكم من وليد؟ جوج. جويجات، وليد وبنيته. كملي. والو لقاني جالسة كنتفرج في المسلسل، البارح ما تفرجتش في الحلقة قلت نعاودها هاد الصباح. من بعد شنو وقع؟ قال لي نوضي حطي لي ناكل، قلت لي راه القهوة الزبدة ال confiture باقي داكشي كيف ما فطروا الدراري باقي فوق الطبلة. قال لي والو نوضي سخني لي عشاتي وحطيها لي. قلت لي صبر على ما يسالي المسلسل. ما بغاش، شوهني. كاع الجيران تفرجوا فيا، هرس ليا الماء انت التلفازه بغا يهرسها ليا. حبست والله ما رحمني. شوفوا الحالة اللي دار ليا. شو ديما كيدير لك هكا؟ ديما كيضربك؟ والحق الله ما عمرو ما حط عليا يديه، ولكن ديما سكران وما كيخلي ما كيقول لي. واخ عندك شي شهود على هادشي اللي كتقولي؟ الجيران كاملين تفرجوا فيا، شافني ملي حليت الباب وهربت، تبعني حتى الزنقة كما كانوا الجيران والله ما نوصل لعندكم. وشنو وقع من بعد؟ جيت لعندكم. هذا راه كيدار، هذا راه ماشي بنادم. كيفاش عطاتو خاطرو يدير لك هاد الحالة قدام ولادو؟ ما فهمتش فاش غيصحى اش غيقول لهم. يلا سيروا جيبوا. غنمشيو معاك دابا للدار وغادي نديو فين غيطلع. صافي مزيان. تفضلي لاله، ما تخافيش حنا معاك. مصيبة. فين هو المحل؟ راه هو المحل كاين ليه الشيف. كاين ليه فين؟ فين ليه؟ واش عرفتي شحال من محل كاين هنا؟ فين هو الاول الثاني الثالث الرابع؟ كتفلى علينا؟ وفينا هو المحل؟ انا نقول لك الشيف، شي ملي خرج داك الدري راهو. فين دري؟ الدري اللي مول التيشيرت الابيض. هو هذاك المحل الشيف. راهو الروبيو الشيف، راهو معاه، راه كيقدم عنده داك خونا، شي داك خونا مول البيض. الروبيو هو داك اللي داير البيريه؟ هو داك اللي داير البيريه الشيف. واو يلا بالفن عافاكم، ما تزربوش. شيشة. دور هنا، دور هنا. كريم ما ما ديرش الحس البوليس. الشاف ياك ما كاين باس. حد يدك راه ماشي هنا. حد يدك. التليفون هذاك الشاف. التليفون شنو عندك هنا؟ ريح. الشاف راني عا consommateur. consommateur ديالاش؟ consommateur ودائله ماشي ديال التبادير الشاف. منين تقديتي هادشي؟ منين تقديتي؟ تقديتو من ليه؟ من عند من؟ راه واحد خاينه كيبيع هادشي تما. سميتو واش كيقولوا لي الروميو ولا الروبيو؟ روميو. الروميو ولا الروبيو؟ الروبيو. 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 شاف او انا دادو. هاك هاك هاك. يلا بلا فرشه. اش بان لك؟ اش نديرو؟ نتوكلوا على الله. يلا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مرحبا سيدي، كاين شي حاجة نقضيو؟ كاين شي حشيش مزيان؟ حشيش؟ هادي راه la ferraille، ما كنبيعوش حشيش هنا. شكون نتوما؟ بوليس. بوليس؟ ناري لا فرشي عاوتاني، ناري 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 عيعصبوني. عندك كلسان، عندك. راه مريض. هو يسخف بعدا راه هازي. والبوليس فينكم؟ ها هو وقف عليه، ها هو وقف عليه. ناري مشى عليهم، ناري مشى عليهم، ناري مشى عليهم، ناري. ambulance، انا نجيب ambulance. عايز ambulance عطيني. ما عرفتش واش فيك شي مرض. عيط ambulance، عيط ambulance. ناري اش داروا؟ فرشوها. الشيف. فرشوها. اش دار هذا الراجل؟ ما دار والو، غير كيكذبوا عليا. جابو من الحانوت بقى كيشفاو لي الفانيد. ما تقولش كيشفر، انا ماشي شفار. واخ منين ما كتشفرش اش كتسمي هادشي هذا؟ كنتسلف، ولا يكون عندي فلوس انا نعطيه فلوس كاع الفانيد اللي خديت ليه. مزيان. مزيان. شنو سميتك؟ سميتي ادم. اوف. فين كتسكن ادم؟ واو. كيسكن في خيرية، ديما كيهرب لهم، ما خلاو ما داو معاه. واخا سي ادم، غادي نتفقوا انا وياك واحد الاتفاق. اول حاجة ما تبقاش تهرب من الخيرية، ثانيا ما تبقاش تشفر. راه قلت لك انا ماشي شفار. صافي صافي، خليه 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 خليه. قلت لي كتسلف ياك؟ نقول لها انا لقيت لك الولد. كتسلف، ما تبقاش تسلف دابا. وانا مرة مرة غنبقى نجي نزورك في الخيرية ونجيب لك بزاف ديال الحوايج اللي غادي يعجبوك. صافي؟ متفقين؟ متفقين. مزيان هادشي؟ مزيان. ياك السي ادم؟ صافي مزيان. واخ يلا شوف فاش تدي دابا للخيريه. هذا هو الدري اللي كان مثل في راس الجبل. واخا شاف. يلا دي. وانت شنو سميتك؟ انا سميتني احمد. قول لهم احمد يردوا لي الفانيد ديالي. صافي صافي صافي، خليها. رجعوا لي الفانيد. غطرك شي حانوت، اي حاجة بغاها غتشريها له. صافي هاك. يلا صافي الشيف، انا غنتكلم. خذ قلت لك طرق شي حانوت، شري له كاع داكشي اللي بغا. صافي اي حاجة عجباتك خذها. يلا سير. سلامه. سلامه. دابا لالا ما عندنا ما نديرو ليه، السيد سكران كيدخل يخرج في الهضرة حتى يصحى ونستمعوا ليه، وغدا ان شاء الله يتقدم الوكيل الملك. مع ولادك. وهادشي من طبيعة الحال على حسب انت واش غتابعيه ولا غتنازلي ليه. ترى خصو يمشي للحبس. والله اختي ما قدرت. كيفاش كنشوف الدراري كيشوفوا فيا وانا غندخلهم باهم للحبس، والله ما قدرت. هو ما فكرش في هادشي ملي كان كيضربك قدامهم. المهم حنا درنا اللي علينا، بغيتينا نتابعوه غنتابعوه، بغيتي تطلقي سراحو تطلقي سراحو، هادشي ديالك. كيبان لي لالا دي الوليدات للدار يرتاحوا، ما خصهمش يسمعوا هاد الهضرة. وفكري مزيان هاد الليلة، قرار كيبقى ليك، غير هو النصيحة اللي غنصحك، فكري مزيان. والسلام. الله يرحم الوالدين لالا. تهلا في ماما. الله يرحم الوالدين سيدي. بلا جميل. واش هادشي السي سلاوي؟ غير فهمني، واش اللي جا ما بين يديكم كتخليوه يطير؟ ويا خويا حنا دايرين جهدنا السي من جهد، ودابا راه عندنا داك صاحبو غادي يوصلنا حتى لعنده. اش من صاحبو السي سلاوي؟ اش من صاحبو؟ هذا صاحبو اللي مليوح في السبيطار ويعلم الله واش غادي يعيش ولا غادي يموت، ونتمنى من الله باش غادي يعيش، حيت الا مشى حتى مات هذه قصة اخرى. السي احمد ما كاين لا السي احمد ولا زاهد ولا حتى حاجة. هاد الخدمة ما بقاتش تعجبني، ما بقاتش عجباني في خطره. الحاجة اللي كطيح بين يديكم كطير من عندكم. غادي نجيبوه غادي نجيبوه، كنوعدك. خاصو غير ما يلحقش على رشيد. اسمع السي سلاوي، زير معايا الصمته ودير خدمتك. يلا سيدي خدمتك. الله يخلعني بالله. يلا اخويا راه زيد اخويا راه نسمعوا في الهضرة. قلتها لهم، قلت لهم عندك، قال لي حتى هو الاخر قال لي بغيت الحشيش. ويلي لا بغيتي الحشيش. ما يقتلوه صافي، ما يقتلوه. شكون نتوما؟ بعد منك. دوز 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 دوز. بارك الله، قدو يهزو هذاك الخير كامل، هزوه. بارك الله، هادو هما اللي غيصفيو لك. ازيد هادي ساهل. شافها الروبيو، واش يقتلوا الروبيو؟ الاخرى ما تقتلوش. هي غتستغل الفرصة باش فهمتي تحكم فيه كيما بغات، ما غتقتلوش. ولكن اخويا راه كيزبلوها، بلاص ما يجيب الفرقة ويدورو هنا، خرج انت من هنا كاع les issues. ايوا حطوا واحد بوليسي هنا وهنا وهنا باش فين يهرب يشدوه، يمشي ويجيبها في التاويل فهمتي. صيفط الدري قول لي سيدي عيط للروبي وقول لي خرج عندك. المهم انا بان لي زبلوها، والاخر عنده العميد عنده الحق يغوت، عنده الحق يغوت بزاف. او حتى اللي طاحت بين يديكم كتهرب، هذا بزاف هادشي. واو nice nice nice. شحال باقي لينا من حلقة؟ 10. 10 د الحلقات. okay nice nice nice. 10 د الحلقات. عرفتي كنشوف كنقرا الحلقة وما كنشوفش ديك ال miniature، كنحاول ما نشوف شنو فيها. nice nice. okay نقولوا نتوما كي جاتكم الحلقة، شنو بان لكم؟ واش الروبيو غيموت ما غيموتش؟ خليو commentaire، ديروا partage، like، داكشي باش نكملوا ان شاء الله قريب. غير المهم نشوفوا واش دابا ولا من بعد نديروا شي واحد المسلسل سميتو، راه قلت لكم المسلسل الاخر اللي غادي يكون ان شاء الله هو ديال سميتو، هو ديال سميتو 12 ساعة. 12 ساعة هو اللي غنديرو من بعد، وعاد الاخر ليل طويل. مزيان. okay ونمثلوا هاد فرقه محاربة العصابة. والله لا غادي مزيان، والله لا عجبني واخا كيزبلوها. كيبان لهم شي واحد يشدوه كيهرب لهم. nice. okay قولوا نتوما كي جاتكم الحلقة، ونشوفكم في الحلقة المقبلة. See you.